أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام، وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاز عن والده شيئا. إن بعد الله أكبر. وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأسألك الأمان يوم يبد المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا نرگز نجات پیدا نخواهد کرد إنها لظى نزاعة للشوى. مولاي يا مولاي
مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الحقير وهل يرحم الحقير إلا العظيم وهل يرحم الحقير إلا العظيم مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا السائل سأعطاك ولن دقيق ما أبقى مولا جانب وهل يرحم السائل إلا المطيع مولاي يا أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي
أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل وهل يرم الزائل إلا الدائم مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرهم المرزوق إلا الرازق مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرهم البخيل إلا الجواد مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال وهل يرم الضال إلا الهادي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتهيب وهل يرهم المتهير إلا الدليل مولاي يا أنت الغفور وأنا المذنب
وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والتول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين